اعمال دراميه واعمال فنيه، بل بالعكس اصلحت من الكثير من القوانين ومن المجتمع المصري في فتره ما. حته التعميم وحته ان تلاقي بعد كده في تراشق بالكلام من شخص اخر وتطور على المشايخ والعلماء وكاننا في حاله من اللغط. يعني برضه سببها ايه؟ وان احنا نحاول ان احنا نقول يعني حتى في الغضب ما ده لا يعتبر غضب لله. يعني انت كمان بتاخذ عليه سيئات. احسن. يعني الغضبه الواحد هو مفترض ان هو يهدأ يعني وتستقر انفاسه ثم يرد بعقلانيه. صحيح. ازاي نوصل للجزئيه دي يا مولانا؟ التعميم مصيبه زي ما احنا قلنا، يطلع يقول الفن كله مش عارف ايه، الازهر كله مش عارف ايه، المجموعه المؤسسه الفلانيه مش عارف ايه يا عمي كل مكان فيه الغث والسمين، فيه الظالم والمظلوم، فيه العالم والجاهل، فيه المضحوك عليه. ما تعممش، ما تاخدش حاجه معينه وتروح قايل الصعايده مش عارف ايه. طب ما انتش مجبل طيب انت ولا راجع ده ولا المنايفة مش عارف. لا، هذه أمور يعني حرمها القرآن وحرمها سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. احنا لازلنا إلى الآن مثلا في الفن، في الفن الهادف، الفن المربي طبعا، الفن المثقف، الفن الذي يعطي المعلومة. حينما أرى في الفن مثلا أغاني سيناء وأغاني أكتوبر، والله الكثيرون يا أستاذ أحمد حتى وإن كانت أعمال ترفيهية يعني تنفس عن القلب، يبكون إلى الآن. أول ما يسمع الأغنية يبكي. أيوه. أول ما يسمع الأغنية كل ما يسمعها في مناسبات سينا ولا تحرير سينا ولا حرب أكتوبر ولا 10 من رمضان صحيح. يبكي. يا رب الناس دي بتبكي ليه؟ أيوه عنده انتماء لوطنه، بيحب مصر بجد، مش تهريج ولا مصلحة من وراء حب مصر. فهؤلاء الناس كيف نقول إن فنهم هابط أو فنهم هدام؟ جزئية العمومية دي ما لا تجوز أبدا على أي مؤسسة، على أي بيت. حتى البيت تجد فيه اللي بيصلي واللي ما بيصليش، الصالح والطالح، تجد المستقيم جدا وتحب حتى تناسبه وانت اللي تقول له تعالى اتجوز بنت، والتاني لا تقبل، مع انهم اخوات، نفس الاب ونفس الاسره ونفس البيت. التعميم مصيبه. هناك من الفن ما هو هادف وندعو اليه ونفتح له كل الابواب ونحن وراءه بكل ايمان. مش احنا مالناش لا في سياسه ولا في غير سياسه، بنقول الكلام ده من اعماق قلوبنا. لما يعلمني الفن صلاتي وعبادتي واخلاقي، لما يعلمني الفن ازاي ان انا اقدم روحي لهذا البلد، لما يعلمني الفن تاريخ بلدي، الاهرام دي ايه الاهرام دي، ايه النيل ده، ايه ايه القلعه دي، ايه الاثار. بالعكس هي بترسخ معنى الانتماء بشكل مصر دي وحتى وتعالج بعض المشاكل المجتمعيه اللي موجوده والمشاكل الاسريه اللي تبقى موجوده. لما تناقش هذه ناقشها، يعني بعض الناس مثلا يناقش مشكله فيعمل من وراها 100 مشكله، نقول له لا ده احنا عايزينك تجيب 100 حل للمشكله. صحيح. عايزينك تجيب في التمثيليه بتاعتك او الفيلم بتاعك او اي اسرد الكثير من المشاكل عايزين والحلول. 100 حل مع المشكله. مش تقول لي لا لو البنت ما اعرفش ايه مع ابوها تهرب ايه ده؟ ده انت مجرم الباقي. يعني ايه تهرب؟ يعني ايه اربي بنت انا 20 30 سنه وبعدين تروح ايه ده؟ تهرب مع واحد؟ يعني ايه تهرب مع واحد؟ انت بتدعو لايه في المجتمع؟ نقدر نقول هو غاب الادب بشكل عام في التعامل والمعاملات وفي الاحاديث. عايزين نعود للعلم بقى. العلم هو اللي هيقول لي. احنا عندنا العلم. الاب عايز يجبر البنت على انها تتجوز صغيره او تتجوز واحد مش حلو، يقوم الشرع يقول ايه؟ هو خد الفكره اللي خدها ما اعرفش منين وقال للبنت اهربي واعملي وحطيه في لا ده مصيبه، ده اجرام. العلم يقول اذا كان غير كفء لها يرفع امرها الى القاضي فيقف القاضي امام والدها بالقضاء ولا يجوز له ان يزوجها لغير كفء. طب اذا تقدم لها كفء ومنع والدها يوم تقدم أمرها للقاضي فيأتي القاضي فيرغمه على أن تتزوج من هذا الكفء. يعني الإسلام حلها. الإسلام حلها. ولذلك احنا بنقول الأحوال الشخصية ارجعوا فيها للفقه يا جماعة. عندنا ساحة كبيرة جدا في الفقه تسع الصعيدي والبحيري والأوروبي والأمريكي واللي إيمانه في السماء واللي إيمانه في الحضيض.